هلو مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. فيديو اليوم غيكون على لي زيتود. غندير واحد لا بتيت كومباريزون entre les études en France مع les études en Ukraine, sachant que je vous parle pas en tant qu'experte mais en tant qu'une personne qui a vécu les deux expériences. ما حنايا المغاربه كنقولوا سول المجرب ما تسولش الطبيب. يعني je pense et j'espère que l'expérience ديالي et la conclusion اللي درت من l'expérience personnelle ديالي تفيدكم في شي حاجه. الهدف ديالي هو نعاونكم تبوزيشناو، تعرفوا نتوما en tant que personne, en tant que savoir-faire, savoir-vivre, en tant que compétences et capacité financière aussi, فين تقدروا تبوزيشناو. واش plus France, plus Ukraine, plus Maroc peut-être. La comparaison ديالنا غادي تكون sur 5 points. Le premier point اللي هو la procédure ديال فرنسا صعب بزاف من لا بروسيدور ديال اوكرانيا. نبداو بلا بروسيدور ديال اوكرانيا. لا بغيتي تمشي لاوكرانيا سا سوفي انك تاخذ الباك ديالك ويكون عندك باسبور. غتمشي كاين بزاف ديال لي زاجونس، ou bien لا كتعرف شي واحد اون اوكرين يقدر يجيب لك لانسكريبسيون ديال اليونيفرسيتي تماك. سينا كتمشي لاجونس اللي عندك في مدينتك. باغ اكزومبل حنايا مراكش عندنا فاكتوري، كتمشي لاجونس كتقول لهم بغيت نقرا، كيقولوا لك فوتوكوبي د الباسبور ديالك، فوتوكوبي د الباك ديالك، الوريقات كيعطيوك لي تيب. هما كيتكلفوا باش يلقاو لك اليونيفرسيتي على حسب نتاش بغيتي، ميديسين، فارماسي، اركيتكتور، انجينيوري، اللي بغيتي كلشي كاين. كيعطيوك لي ديتاي، كيجيبوا لك لانسكريبسيون، كتطلع الفيزا ديالك اللي ما فيها والو. الوراق هما كيوجدوهم لك، كيعطيوك لو دوسيي، كتمشي تحطوه في القنصليه وكيطبعوا لك الفيزا ديالك. لا بروسيدور دو ا زد فاسيل، ما فيهاش المشكل. تقدر تمشي، تقرر تمشي، تقدر الشهر تلقاك تماك بديتي قرايتك. لا بروسيدور en France d'abord. La procédure pour partir en France صعيبه شويه compliqué par rapport à partir en Ukraine ولا اي بلاصه اخرى، حيتاش اوكرين دابا هي لا طوندونس ديال تركيا وسي. المهم فرنسا صعيبه شويه عليهم، حيتاش فرنسا l'université كتدير لا سيليكسيون. فوالا la procédure ديال فرنسا كتبدا من l'inscription في campus France, TCF, passer l'entretien de TCF, postuler aux écoles, avoir une acceptation d'école, procédure de visa. مهم لي زيتاب بزاف. هاد لي زيتاب كيخصهم نبداو بكري، ما كنبداوهمش حتى كنشدو الباك ديالنا. دونك اوكرين فرانس لا بروسيدور ديال فرنسا صعب بزاف من لا بروسيدور ديال اوكرانيا. فوالا ندوزو لو بوين الثاني اللي هما لي فري. كيف ما كنعرفوا جميع ان جينيرالمون لي زيتود في فرنسا لي زونيفرسيتي فابور كنخلصوش فيهم غراتوي. لي زيتود اون اوكرين لي زونيفرسيتي كنخلصوهم. كاين فرنسا اللي كيخلص مي سي ان شوا، سي با اون اوبليغاسيون. اون اوكرين سي اون اوبليغاسيون. اللي بغيت نقول لكم في لي فري ديال اوكرانيا وباش تردوا منو البال، سي كو لي فري ديال العام الاول ماشي هما لي فري ديال الاعوام اللي من وراه. لي فري ديال العام الاول طايحين شويه بور بوسي لي جون باش يمشيو، ماشي كيتزادوا غير بارابور لونيفرسيتي. مي اون فوا كتحط رجليك اون اوكرين وانت كتخلص لي ديمارش اللي تماك باش تقاد لا سيتواسيون ديالك، بابيي، كارت سيجور، هذا كتكون كتخلص بزاف د الحوايج. جينيرالمون اون اوكرين كتحس بحال ملي كتحط رجليك وهما لوبجيكتيف ديالهم تيغي لو ماكسيموم دارجون منك بلوس كو يكون انك تقرا. يعني لي فري اون اوكرين واخا كيبانوا انهم طايحين و تماك لو نيفو دو في نازل، الكرا تقدر تكري ب 4000 درهم، تكري حاجه مزيانه، شوز اللي ما كايناش في فرنسا. عاود بور سو ديبلاسي تقدر تديبلاسا في طاكسي عادي بحال كاين في المغرب. فرنسا صعيب غالي الطاكسي، مي في اوكرانيا عادي. يعني لو نيفو دو في كيبان مزيان. اون فا بارلي اوسي دو سا ابري. كيبان مزيان وما فيش لي فري بزاف، مي ريالمون بوكو ديبونس كتار من فرنسا. علاش كتمشي تماك وكتكري واحد الدار اللي حنا كتباننا مثلا غنكريو 600 اورو مثلا، راه كيرجعوا لك منها ليطا، كتعاونك كترجع لك واحد لابارتي منها. يعني كتصدق كاري غيالمون قل من داكشي باش كاري اون اوكرين. يعني تقدر ترجع لك حتى لا موتي، تصدق زعما كاري بواحد الثمن اللي مناسب.
فوالا. هادي واحد. جوج، انك تقدر تخدم لي زيتود، لي زيتوديون باردون كيكون عندهم واحد الكوطه ديال السوايع اللي يقدروا يخدموها ويقدروا يعاونوا راسهم، تقدر ميم تسير على راسك براسك وما تحتاجش باقي والديك يصيفطوا لك حتى حاجه. اون اوكرين سي با بوسيبل. اون اوكرين كتبان لهم اون ماشين، خصهم يجبدوا منك لو ماكسيموم. بزاف ديال الامتيازات اللي كاينين اون فرانس ما كاينينش اون اوكرين، اللي كيرجعوا انك لا جيتي تشوف غيرمون لي فري اون فرانس طايحين على لي فري اون اوكرين. فوالا اللي هي لي كور دروس ديالنا المدرسه بارابور لونيفرسيتي. هادشي اللي بغيت نقول. فرنسا لا كاليتي دو فورماسيون كاليتي ديتود طالعه، كيديروا بلوس دي زيتود دو كا، كيحاولوا يقربوك بلوس من سكي سباس غيرمون سور لو مارشي دو ترافاي. ماشي كلشي غير تيوري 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 تيوري. مي كيحاولوا انتغريوك بلوس افيك لا براتيك اوسي. لا كاليتي ديتود ما كيختلفوش عليها جوج، زوينه. لا كاليتي زعما عاليه. لا كاليتي ديتود اون اوكرين ما نحتاجش زعما ما غنقولش لكم خايبه، حيتاش كيف ما كنقولوا اللي بغى يقرا كيقرا بارتو. مي المشكل اون اوكرين سي كو ما كتهمهمش انك تقرا، كيهمهم انك تخلص. تقدر كي قلت لكم ما تجيش لي كور وتخلص وتاخذ زعما دوز العام ديالك ترونكيل. مي المشكل انك واحد النهار اشنو ديتي معاك هنايا، هما ما كيهمهمش اشنو ديتي معاك هنايا. او موا اون فرانس لي زيتود صعاب مي الا ما خرجش هنايا عمر ما غيخرجش اصلا. فوالا يعني فرنسا احسن بزاف من اوكرانيا. باسون او كاتريام مود دو في ولا لا كاليتي دو في en France par rapport en Ukraine. En Ukraine نقدر نقول لكم كو تقدروا تعيشوا ايبر بيان، تعيشوا مزيان، حيتاش كيف ما قلت لكم قبل لو نيفو دو في نازل شويه بحال المغرب. يعني ملي كيصيفطوا لك والديك مثلا 500 اورو بحال عطاوك 5000 درهم في المغرب. en France ملي كيصيفطوا لك 500 اورو بحال عطاوك 200 نو باردون 2500 درهم زعما. هادشي اللي بغيت نقول. كان كيجي تقريبا بحال عطاوك نفس المبلغ اللي يعطيوه لك في المغرب، غتقدر تعيش بنفس النيفو. حنا اون سي تري بيان 5000 درهم غتقدر تعيشك مزيان. سورتو كو باغ اكزومبل في العام الاول اون اوكرين راه كتمشي لانترنا كي الخلاص ديالها انتيغري ديجا مع لي فري دو سكولاريتي. فوالا دونك اون اوكرين دوك الفلوس اللي كيوصلوك تقدر دير بهم بزاف د الحوايج. تقدر تاكل بهم مزيان، تديبلاصا اون تاكسي، ماشي بالمترو، ماشي بالبوس اكسيتيرا. تكون كتمشي لدي ريستو زوينين، تو في دي سورتي، كتخسر على راسك اوسي، ماشي يلاه مكافي مع كراك ماكلتك وصافي. فوالا اون فرانس باردون اون فرانس هادوك الفلوس اللي كيصيفطوا لك كيجيوك يلاه يعني منين يوصلك واحد لاصوم ما غاديش وتبدا كتعيش لا في. خصك بعدا تخلص كراك، تخلص الماء والضو، تخلص لا كارت مترو ديالك. باردون عاد تشوف واش داكشي اللي بقى لك تقدر تدير به واحد الريستو، واش تقدر دير به واحد لو بتي فواياج. هادي عاوتاني حاجه دو بلوس ان فرانس، سي كو كتكون عندك لا بوسيبيليتي انك تو بو فيزيتي بزاف د البلايص، بزاف د البلدان بواحد لي فري اللي نازلين. تقدر تدور وتكتشف بزاف ديال الثقافات، بزاف ديال البلدان اكسيتيرا. اون اوكرين لا، الاوكرين بعيده، غتبقى اون اوكرين نهار غادي تمشي لشي بلاصه تقدر تمشي لتركيا. فوالا باش ترجع للمغرب بي غالي. فوالا دونك لو مود دو في في فرنسا حسن بزاف. دونك جينيرالمون بور لو مود دو في en France حسن بزاف من en Ukraine. Voilà. ندوزو لو 5 ديبلوم. لو ديبلوم اللي غتاخد من فرنسا سي ان ديبلوم اللي غتقدر تجي تخدم به ديريكتومون او ماروك، اي غتخدم به هما المغرب بغاك فتح لك اليدين كيتسناك تجي باش تخدم عنده، حيتاش عارف كو تا اون فورماسيون دو كاليتي. ديبلوم اللي غتجي به من اوكرانيا
جو بو دير مشكوك فيه في المغرب، ما عارفينكش واش غيرمون قريتي ولا لا، حيتاش سي تري كونو كو نقدروا نشريو لي ديبلوم، مي جو فوز اسور سي ليدي دو نشريو الدبلوم سي با كيما كنتخيلوها انك كتمشي تشري دبلوم وكترجع، نو كتمشي كتقرا، ميم كتمشيش لي كور ديالك tu peux même ne pas passer tes examens, tu vas payer et tu vas avoir ton diplôme. اي دونك راه عندك الدبلوم، راك مشيتي، راك قريتي، راك جلستي 5 سنين ضيعتها من حياتك، ما رجعتي هنا كيف ما ديتيه خاوي. هذا جو جينيراليز با، كاين الناس اللي فريمون كيقراو فوالا، مي ملي كترجع للمغرب كي كنتي ملي كيقراو كي كنتي ملي ما كيقراوش غدوز ليكيفالونس كي بو الي دو 6 mois à 2 ans، ça dépend لا سبيسياليتي اللي كنتي داير. سي سا هادشي اللي قدرت انا نخرج من ليكسبيريونس ديالي في البلايص بجوج. انا مشيت اون اوكرين، j'ai pas trop aimé le style de vie, j'ai pas trop aimé la qualité surtout d'études, et لقيت que c'est pas moi, c'est pas ce que je veux. On aime tous la facilité، ما نكتبش لكم كلشكم انا لا بغيت ما كرهناش نلقاو واحد لا فورماسيون اللي ما غنعياوش فيها بزاف، ما نضربوش فيها بزاف التماره، مي تكون دو كاليتي. فوالا اللي بغيت نقول لكم هو شوفوا بارابور راسكم نتوما، واش نتوما قادرين تقراو وتحاربوا باش توصلوا بلوس فوتيو لفرنسا، كنتو بغيتو تقراو على خاطركم وانتوما ماشي من لو جونغ، يعني ميم سي اون فو فورس وغنحطوكم في واحد شنو نقول لكم، واحد لو بروغرام اللي هو ديتود اللي هو صعيب وشارجي، ما غاديش يلاومكم وما غاديش تقدروا توصلوا وتقدروا تابوندونيو. سيروا من الاول لشي حاجات بحال هكا اوكرين، لا روسي من الاخر. فوالا دونك اللي بغيت نقول لكم هو حاولوا تشوفوا فين نتوما كتلقاو راسكم. الا بغيتو نعطيكم بلوس encore plus de détails sur la procédure ديال فرنسا، نعطيكم كلشي هادشي بلي ديتاي، ولا ديال لوكرين كلها بلو ديتاي، كتبوها لي في لو كومونتير وغندير لكم واحد لا فيديو اخرى ونهضر لكم على لي ديتاي ديال كل بروسيدور فيهم. هاد لو سوجي سا متوش فريمون، حيتاش انا عانيت منه منين خديت الباك ديالي، لقيت راسي كو جيتي جافي ان مانك دورينتاسيون، ما لقيتش اللي وجهني اللي اورينتيني اللي وريني ويحاول يكتشف معايا انا فين نلقى راسي حسن. واللي عنده اي كيستيون يدخل عندي الانستغرام ويصيفط ليا، جو في ريبوندر تو الموند ومرحبا بكم، و جو سري تري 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 كونطونت الى فدت ولو واحد.